حبيبي؟ كيف يعني ما رح تيجي؟ سامي please ما تعمل هيك فيي، please بس تعال، أنا رح أعمل أي شيء ما بدك، بس تعال. كمان مرة قلت لك ما تلعبي بأغراضي؟ كمان مرة مريم. إذا بتحكي كلمة لماما رح أقص لسانك. مريم انت بإيدي. طيب okay، كل عام وانت بخير. وانت بخير. I love you too. Sorry. Sorry. نزلوا من شوي، ممكن تلاحقيهم. يمكن عشان اللي صار اليوم على الأغلب له دخل باللي عملوه ليان وشلتها. Okay. ايش هو من هاد؟ ايش هو من هاد؟ ايش هو؟ ايش هو من هاي الحجرة؟ ايش هو؟ ايش هو من هاد؟ والخشب والخرا اللي انا فيه، ايش هو؟ قول لي.